أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر الرحمن. في مقعد صدق عند مليك
مقتدر الرحمن. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر الرحمن. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. علم القرآن خلق الإنسان. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها
والسماء رفعها ووضع الميزان. نعرہ تکبیر، شان قرآن، عظمت قرآن. قرآن حضرات نوائیں شکایت کرے رہے ہیں شاہ عوام ننڈر پہو آشا انہوں نے کرے نعرے جو آواز بھرپور آواز سانچے. نعرہ تکبیر، شان قرآن، عظمت قرآن. اللہ اکبر. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان.
فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. ما شاء الله. هذا شيخنا سماحة الشيخ المقري محمد جمال زين العابدين شوقدار، تلا تلاوة لا توصف، ما أجمل هذه التلاوة. فالآن يود قلبي أن أدعو إلى المنصة فضيلة الشيخ سماحة الشيخ فخر القراء شمس القراء نجم